فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ولهذا وصف من كانت كذلك بأنها شر النساء، قال شر نسائكم المتبرجات المتخيلات وهن المنافقات. قال لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصم. الغراب الأعصم الذي في جناحيه شيء من البياض وفي قدميه شيء من البياض. ومتى تشاهد الغراب الأعصم؟ بين الغربان السحم السود، متى ترى؟ نادر، من أندر النادر أن تجد الغراب الأعصم. الغالب ترى الغربان كلها سواد متكامل في كل أجزائه. فيقول عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصم، وهذا كناية عن قلة من يدخل الجنة من هؤلاء النساء، لأن هذا الوصف في الغربان قليل. مثل هذا الحديث يقول عليه الصلاة والسلام إني رأيت النار وأريتكن أو رأيتكن أكثر أهل النار. لماذا رأى النساء أكثر أهل النار؟ عندما ننظر في الصفات التي جاء في السنة عدها في صفات الأشرار أهل النار، نجد كثير من النساء ما تبالي ولا تهتم، ولا كأنها ستلقى الله يوم القيامة ويحاسبها على ذلك. وكثير منهن لا يقال إنها ما سمعت الحديث ولا بلغها الدليل لا عرفت، ولكنها همها شهوتها، همها رغباتها. أحاديث كثيرة جاءت عن النبي عليه الصلاة والسلام في ذكر أوصاف مذمومة للمرأة إذا اتصفت بها. قال وشر نسائكم المتبرجات المتخيلات. المتبرجات أي التي تتبرج بزينتها وتخرج بحليتها، تخرج متأنقة متجملة متعطرة متحلية متزينة لتكون شرفا للشيطان وغرضا له في إفساد المجتمع. المرأة التي تخرج بهذه الصفة خرجت لتكون أحد جنود إبليس في إفساد المجتمع. أي والله، خرجت من بيتها والذي أخرجها إبليس، والذي دعاها إلى هذا الخروج الشيطان. تتزين، تتجمل، تتعطر، تتحلى، ثم تخرج في الأسواق لتكون هدفا للشيطان في إيقاع الفتنة وإثارة الفاحشة في الذين آمنوا. فالمتبرجة هي بهذا التبرج أصبحت من جنود إبليس، من أعوان الشيطان في إفساد المجتمعات. قال المتبرجات المتخيلات، وهذا من الخيلاء وهو الكبر. وسبحان الله فيه تلازم بين التبرج والخيلاء، فيه تلازم بين التبرج والخيلاء. إذا تبرجت وتزينت وتعطرت وتجملت، بأي صفة تخرج في الشارع وفي السوق؟ هل تخرج بصفة متطامنة متواضعة منكسرة ذالة لله سبحانه وتعالى، أم أنها تخرج مختالة متعالية مترفعة فيها الكبر وفيها العجب بنفسها وبهيئتها ومنظرها؟ ففيه تلازم بين الخيلاء والتبرج، كما أنه ثمة تلازم بين الحشمة والحياء، كما أنه ثمة تلازم بين الحشمة والحياء. المرأة المحتشمة الحياء فيها مفعم وقلبها ممتلئ به، بينما المرأة المتبرجة طرحت جلباب الحياء ولبست بدله جلباب الكبر والعجب والغرور، مما يجني عليها في حياتها ومما يكون به مضرة عليها في حياتها الزوجية، في حياتها كلها.
أحاديث كثيرة فيها لعن للنساء في أوصاف معينة. تجد في كثير من النساء تسمع اللعن وهو الطرد والإبعاد من رحمة الله، ولا تبالي، ولا كأنها ستقف أمام الله سبحانه وتعالى ويسألها، ولا كأنها يوم من الأيام ستدرج في حفرة ويوارى عليها التراب وتقدم على ربها بأعمالها. كل هذا يغيب عنها ويغيب عن ذهنها، ولا يكون همها إلا أن تتجمل وتتزين، ولو كانت الأعمال التي تمارسها معصية لله ومخالفة لأمر الله ومن موجبات غضب الله تبارك وتعالى وسخطه. إذن هناك أوصاف ومذام جاء بيانها في السنة للنساء لتكون المرأة الصالحة منها على حذر. هذا يدعونا أن نقول إن من صفات المرأة الصالحة معرفتها بما جاء في السنة من مذام للمرأة السيئة حتى تجتنب تلك الخصال، وتكون معرفتها بهذه الأشياء هي معرفة يقصد منها الحذر والاجتناب، على حد قول من قال تعلم الشر لا للشر ولكن لتوقيه، فإن من لم يعرف الشر من الناس يقع فيه.